فيديو راح نشرح طريقة الفيجوال ميثود. الفيجوال ميثود يعني هي تعتبر أصعب الطرق من ناحية ذني اللوست لاست كوست ونورث ويست. يعني شوية بيها تعقيد، مو تعقيد وإنما خطوات هواية. فأول ما أبدي بيها أجي عليها أول شيء أشتغل بالصفوف. فأول ما أبدي بالصفوف اختار اقل رقمين بالصفوف. فهنا انا عندي 6 و2 و1، اختار الاثنين والواحد واطرحهم واحد من الاخر. 2 ناقصا واحد. زين، انزل على الصف الجوا ايش قد عندي 2 و4 وصفر، فاختار الاثنين والصفر. الاثنين ناقصا صفر يبقى عندي 2. اجعل الصف الجوا اللي هو 5 بواحد ب3. 3 ناقصا واحد 2. هسه اشتغل بالعواميد. اجعل العمود الاول 1 بصفر ب3. 1 قليل والصفر قليل، 1 ناقصا صفر 1. اجعل العمود اللي بصفه 2 و4 و1. 2 ناقصا 1. اجعل العمود اللي بعده 6 و2 و5. 5 ناقصا 2. اقل رقمين ونطرحن واحد من الاخر. 5 ناقصا 2 3. لهنا انتهينا من الخطوة الاولى. هسه الخطوة الثانية راح شو اسوي؟ اجي اختار اكبر رقم من النواتج ذني الخضر اللي طلعتهن. اختارينا رقم 3. حلو. هسه شنو هي 3؟ اجي على 3 على هي شنو؟ صف له عمود تعتبر هاي، يعني هاي كلها تعتبر تابعة ل3. مثلا اذا طلع لي منها 2 راح اخذ هيك، بس هي 3 عمود. ف 3 ادور على اصغر رقم 5 و2 و6. ايش قد؟ 2. الاثنين اجي على السبلاي مالتها والديمون. السبلاي 12، الديمون 10. اخذ الديمون. هاي بالنسبة للصفة وعمودها. فأنا هنا عندي 10 وهنا عندي 12. راح اخذ 10 لان هي اقل. اجي اكتب هنا 10. خلينا نبدل اللون. اجي اكتب هنا 10. 10 هنا هاي 10 10 ناقصا 10 كلها تروح. هنا هاي تروح، تبقى لي شنو؟ يبقى لي 12. زين، انت من راح عندك هذا 10 شو تسوي؟ تشطب العمود مالته كله. اذا انشطب عندي هذا اول عمود. اجي هسه انتقل الى الخطوة الثانية. هو راح شو اسوي؟ اجي اخذ نفس الجدول هذا وانزله على بعد التغييرات اللي صارت عندي. مشكلة هاي. خلنا ننزل التغييرات الجديدة. انا مفروض اسوي جدول لاخ، بس راح انزل هو على هذا والتغييرات الجديدة. التغييرات الجديدة صارت عندي شنو هي؟ ال 12 هاي بقت بس 2، وهاي ال10 كلها انشطبت، يعني هذا الريز كله انشطب. زين، هسه اجي على التغييرات الجديدة احذف ذني، وذني كان بالبداية طلع لنا. ولا خل اعطيك سكرين على مود تكون شنو، على بين انه شنو الشيء اللي صار. هسه اجي على التغييرات الجديدة. راح اوقف الفيديو بس امسح الاشياء الزايدة. هسه كملت التغييرات. هسه اجي مرتلخ. اجي على الصف الاول 1 و2. 2 ناقصا 1. 0 و4. 4 ناقصا 0 4. 3 ناقصا 1 2. زين، اجي على العواميد. العمود الاول 1 بصفر ب3. 1 بصفر 1. 2 ب4 ب1 1.
لأن 2 والواحد انتهى عندي. هسه راح شو اسوي؟ اختار اكبر رقم بيهم، اكبر رقم اللي هو الأربعة. اخذنا الأربعة، ورا ما ناخذ الاكبر رقم شو نسوي؟ ناخذ اصغر رقم في صفه او عموده. عندي صفر وأربعة، فاخذ الصفر. زين، من اخذنا الصفر راح شو نسوي؟ نكتب هنا عندنا 2 وهنا عندنا 10، فنكتب هنا 2 في صفحة. 2 2 وعشرة، راح شو يصير عندي؟ راح اشطب هاي، راح يبقى لي 8، وهاي كلها راح تروح. زين، باعتبار هاي كلها راحت راح شو اسوي؟ راح اشطب هذا الرقم يعني، هذا كله انشطب، وصارت عندي هاي 8. هسه لحد هسه تمام. هسه ايش بقالي؟ بقالي 1 و2 و3 و1. فاجي احذف الخضر، ولا مفروض ابقيهن، وهمين نطق سكرين ونحدده. ونجي نكمل 1 و2 و3 و1. ذني خله بسحن. 1 و2 1. زين، هنا ايش قد عندي 3 و1. 3 و1 2. زين، هنا ايش قد عندي 3 و1 2. 2 و1 1. هسه اجي على اكبر رقم. اكبر رقم هسه من الجهتين انا عندي اكبر رقم، يعني من هنا عندي 2 ومن هنا همين عندي 2، فهاي راح تعتبر مشكلة، ولا هي مو مشكلة يعني ما ابي. فاجي اخذ مثلا الواحد بالصف مالته 7 وبالعمود مالته 8. هنا بالصف 8 وهنا 7، فاجي اقول له هنا انزل له 7. 7 حلو. هسه انا نزلت 7، ورا ما نزلت 7 شو اسوي؟ اجي اطرح 7 من هذا ومن هذا، فهنا 7 كلها راحت اتصفرت، ويعني هنا صار بكانها 0، وهنا هاي بقى بكانها 1. اجي احذف ذني. زين، اشطب هاي كلها. هسه ايش بقى عندي؟ بقى عندي 3 و1. هسه راح اعيد العملية اللي هي انه شنو؟ اخذها بالصف وبالعمود. هي بالصف راح تبقى عندي 1، ف يعني كأنما هنا 1 وهنا ما تنحسب، فراح اضطر انه قبل شنو؟ مباشرة اخذ 3 واخذ 1. فاجي اخذ 3 لان الثاني بوعة ست. يعني مثلا اذا اشتغل عملية الصف والعمود، فبالصف اقدر اقول 3 ناقصا 1 2. زين، بالعمود 3 ناقصا منه ماكو، فاذا نتركه. اجي قبل اخذ 3 اقول 3 وعندي هنا 1 وعندي هنا 11، انزل هنا 1. 1 ويا هذا راح، صار عندك هنا 0. 11 ويا هذا راح، صار عندك هنا ايش قد؟ صار عندك هنا 10. زين، هسه منو بقالي؟ بقالي بس الواحد. اجي اكتب جوا 10 واطرح 10 من هنا، يبقى عندي 0، وهاي 10 من هنا همين تروح، يبقى عندي 0. اذا هنا انتهى عندي الحل. اجي شو اشوف كل رقم عندي اياه، ارجع على الجدول الاساسي اللي عندي اياه انا من البداية. يعني شلون؟ العفو، مو الجدول الاساسي، انا غلطت بالتعبير. هسه اجي اكو خطوة معينة اكتب احداثيات كل نقطة هاي. يعني مثلا اجي اكتب الاحداثي الاول، اكتب له هنا اكس، وهاي هنا بالنسبة للاس، وهاي بالنسبة لاحداثي للدي. بالتالي راح شي يصير عندك؟ نجي نكتب اكس بالنسبة للاس هي اولى، وبالنسبة للدي هي اولى، ونكتب له هنا ايش قد الرقم اللي طلع عندنا؟ يساوي 7. زين،
عندنا بعد نكتب له اكس الاحداثي مال هذا الاخ، هاي النقطة الاخ اللي هي شقد؟ هي بالاس، تكتب الرقم بالاس اول شي 2، وبالدي هي 1 ويساوي لك 2. اجي على الثالث هنا اكتب اكس 3 ب1 ويساوي عندك اللي هو 1. اجي بعد اكتب اكس زين الاحداثي شقد؟ هنا هاي ناخذ الاس نكتبه اول شي اللي هو 3، والدي نكتبه ورا اللي هو 2 يساوي 10. انه باجي اقول اكس الاس مالته شقد؟ 2 والدي مالته 3 واجي اكتب قيمته 10. لهنا انتهى عندي هذا شو اسمه. هسه هنا وش اسوي؟ اضرب الارقام ناس بناس. يعني شلون؟ يعني خلينا نبدل اللون الازرق واجي اكتب ايش قد عندي الارقام اياته من انا 1 ب7، 1 ب7 و0 ب2 و بعد ايش قد 3 ب1 و1 ب10 و بعد شقد 2 ب10. اذني النتائج مالتهن كلهن شو اسوي لهن؟ اجمعن يطلع عندي الناتج اللي هو 40. هاي طريقة الفيجوال.